اليوم أيها الأصدقاء لدينا 3 دالات مهمة جدا لعملية البحث، وهي دالة match ودالة choose ودالة sum مع intellect. لنأخذ الدالة الأولى index مع match. index عبارة مثل لعبة الشطرنج، تأخذ العمودي وتأخذ الأفقي وتعطينا الناتج المتقاطع بينهما. مثلا نريد 6 من 900، 6 من 900 فإذا هي 18%. كيف يتم هذا؟ يتم نضع 6 ونضع 900، والدالة تقول أن ما يتم وضعه في الدي هنا وما يتم وضعه في البي هنا. لنلاحظ كيف يتم العملية. أولا نأخذ ما هو موجود بالسي 3. ما هي السي 3؟ إنها هنا، هاي مجال من سي 3 ل اتش، هذا المجال كله سي 3 ل اتش 12، إنه مجال الجدول. أول خانة تطلبها الاندكس هي الجدول، أين موجود الجدول، نحدد له الجدول. المجال الثاني تقول أين يوضع الأفقي، العمودي، أين يوضع العمودي. العمودي نستطيع أن نقول له بالعمود 9 لكن وضعنا معه دالة الماتش التي هي تبحث، تأخذ، نحن كتبنا 900 فإذا تقول دالة الماتش الدالة الداخلية داخل دالة اندكس تقول ما كتب في دي 15 موجود في مجال من بي 3 لبي 12. فإذا المجال من بي 3 إلى بي 12 إحدى هذه الخلايا تتوافق مع ما كتب مع دي 15، وبذلك نحصل على الرقم 9. نلاحظ هنا تم وضع رقم 9. إذا وضعنا F9 نلاحظ أنها أخذت 9. فإذا الرقم الناتج هو رقم 9. نحن حصلنا على العمود. أما الأفقي أيضا نضع له ماتش ونقول ما كتب في الدي 14 يكون مجاله من C2 إلى H2، من C2 إلى H2. فإذا المحتوى الموجود هنا يجب أن يتوافق مع إحداها، وبذلك تكون النتيجة 6. نحصل على ما نطلبه لأن إندكس تقول هذا الجدول كله أعطيني الرقم العمودي وأعطيني الرقم الأفقي وأنا أعطيك التقاطع بينهما. من الدالات المهمة والمفيدة، وأيضا نستطيع أن نضع معها دالة أخرى، لكن الدارج دائما إندكس مع ماتش. أما الدالة الثانية فهي تكون أننا نسمي أسماء هذا المجال. نلاحظ هنا هذا المجال تم تسميته، فإذا الاسم 4 هو مجال هذه 3 خلايا، أما المدينة 2 هو مجال هذه الخلايا. لماذا؟ لأن الصم نستطيع أن نحدد لها مجال ونستطيع أن ندمج معها indirect أي أن اذهب وانظر ماذا يحتوي البي 13. البي 13 تحتوي على أمر مسمى هو الاسم 6. نلاحظ الآن تم تسمية مدينة 1، ونحن نعرف أن مدينة 1 هي مجموع هذه الخلايا. فإذا العلاقة هنا تعطي المجموع sum مع indirect. فإذا indirect هي عبارة عن تأخذ ما تم تسميته وتذهب إلى المجال المسمى له ونحصل على المجموع. فإذا من الدالات المهمة لكي نربطها بشكل احترافي. أما الدالة الأخيرة
أو ملف الإكسل الأخير الموجود في درسنا اليوم هو دالة شو. إنها دالة تقول إنني أريد رقم 3 من المجال. فإذا شو يقول أن C14 ما تم تسجيله كرقم 3. C14 هو يكون إحدى، طبعا يوجد عدة خيارات 254 خيار للجوز. فإذا نستطيع أن نقول أن C14 إما أن تكون الدي 5 البوت، أو الدي 6 الأوكي، أو الدي 7 الجود أو جريت. فإذا نحن الآن نستطيع أن نقول اختيار الخانة الثالثة، فإذا نحصل على الجود. إذا اخترنا الخانة 2 نحصل على الأوكي. فإذا من الدالات المهمة جدا، لكنها تطلب مجهود لأننا سوف نسجل جميع الاحتمالات في الخانات المطلوبة. شكرا لمتابعتكم، نلتقي في درس جديد مع معلومات جديدة، وأرجو أن تكون هذه الدالات مهمة لكم وتستفيدوا منها. إلى اللقاء غدا.